بصوا بقى النهارده هنعمل اكله بجد بجد ما حدش بيختلف عليها، وكلنا بنحب ناكلها بره في المحلات. بصوا، اول حاجه عندنا حله هنحط فيها شويه زيت محترمين كده، وبصل متقطعين سلايس كده. شويه بصل حلوين يعني، وهنحمرهم كويس جدا. تمام. اهم حاجة الزيت يكون كتير، علشان البصل يتحمر فيه كويس. بعد لما نحمره هنطلعه في مصفى، مش هنطلعه على ورق مناديل خالص. نطلعه في مصفى او على شبكة، علشان ينشف كده معانا ويبقى مقرمش كله. تمام. هنصفي الزيت ده كويس. الزيت ده بقى هنحتاجه في كل الأكلة بتاعتنا اللي جاية. كل الأكلة هناخد، كل ما نعمل حاجة هناخد شوية من الزيت اللي احنا عاملين فيه البصل دوت. يعني ما تخافوش، احنا الزيت مش بنهدر زيت ولا حاجة، لا بالعكس، الزيت ده كله هنحتاجه معانا. بصوا بقى، هنصفيه كويس جدا زي ما انتوا شايفين كده، وهسيبه يتهوى كده وينشف في المصفى بتاعتنا، عقبال لما نكمل بقية الأكلة بتاعتنا. اوكي. مش عارفة انتوا عرفتوها ولا لسه هتعرفوها دلوقتي. بص بقى، عندنا بقى مية بتغلي هنحط فيها عدس بجبة. اوكي، هياخد نص سلقة كده. بعد كده هنكون غاسلين شوية رز عندنا حلوين. الكميات دي طبعا على حسب ما انتي عندك عدد الأسرة بتاعتك قد ايه، كل واحد عارف هو بيعمل كمية قد ايه. بالمناسبة احنا بنعمل كشري المحلات، زي المحلات بره ما بتعمله. دايما الولاد لما بنعمل كشري في البيت تقول لك لا، انا عايزه طعم المحل، مش عايزه الكشري البيتي. ده بقى بالظبط بالظبط زي المحل. احنا ادينا العدس ابو جبه، اديناه نص سلقه كده، وبعد كده حطينا عليه الرز وحطينا ملح وكمون. وبعد قبل الرز ما يستوي كده بحاجه بسيطه، هنروح حاطين الشعريه متحمره. انا عندي الشعريه، انتوا عارفين انا بحمرها كيلو او 2 كيلو، وبحطها في برطمان ازاز وباخد منها. تمام. يا دوبك هي مفيش دقيقه وبتروحي شايله الحاجه دي مصفياها. اهم حاجه بقى يكون الميه كتير في الحله، علشان الرز ما يعجنش. يعني اهم ما في الموضوع ده ان الميه تبقى كتير. خلاص، انا يا دوبك مفيش دقيقة وهصفيها بقى. بص، هصفيها كده. بعد ما اصفيها هرجعها تتصفى كويس من المية. هرجعها الحلة بتاعتنا. اوكي. وهاخد بقى من الزيت اللي احنا حمرنا فيه البصل، هاخد منه شوية واحط على الرز ده، وهقلبه كويس علشان يفلفل كده ويلمع كده معانا، ويبقى ويبقى شكله حلو. في نفس التوقيت ده احنا عاملين حاطين حلة تانية علشان نعمل فيها المكرونه بتاعت الكشري طبعا. او بصوا زي ما انتوا شايفين، انا حتى برضو بعمل في المصفى، بصفي برضو في المصفى علشان ما يبقاش فيها، عشان اكيد فيها شويه بصل صغنطاطين كده، فعلشان ما ينزلوش في الرز. مع ان لو نزلوا عادي يعني برضو هيبقى طعمهم جميل يعني، بس انا قلت برضو عشان ما يبقاش فيه حاجه. تمام. اهو زي ما انتوا شايفين نقلبه كده، بيدي بقى لمعه حلوه كده وبيبقى شكله جميل، وفي نفس الوقت بياخد النكهة بتاعة البصل، بيبقى تحفة بجد. المكرونة بقى بتاعة الكشري، طبعا انتوا عارفين هي بتبقى نوعين، نوع صغير ونوع الاسباجيتي. برضو الكمية على حسب اللي انتوا عاملينها، كل واحد بيعمل الكمية اللي تناسبه. عليهم شوية ملح كده، برضو هيستوي، وبرضو هنصفيهم، نسيبهم يتصفوا كويس جدا من المية. وبعد كده هنعمل هنرجعهم الحلة بتاعتنا، وبرضو هنعمل هنحط عليهم شوية زيت من اللي احنا عاملين فيه البصل. الزيت ده معانا لحد اخر الاكلة، بص هنستعمله في كل حاجة. تمام. اهو حطينا اهو، هنقلبهم بقى كويس برضو كده عشان المكرونة تفلفل كده وتلمع معانا، تبقى جميلة كده، ونواخده برضو من النكهة بتاعة البصل. بعد كده بقى نعمل نعمل الصلصة بتاعتنا، صلصة الكشري. هناخد الزيت اللي متبقي في الحلة، هناخد منه شوية على جنب كده، عشان هنعمل بيه حاجات تانية. واللي هيتبقى في الحلة هنحط عليه معلقة توم ضربينها بالكزبرة. اوكي. تتشوح كده وتاخد لون حلو، وبعد كده نروح نطشها بالخل، معلقتين خل.
ونحط بقى الطماطم بتاعتنا، سواء طماطم لسه فرمينها في الخلاط او طماطم مفرزه. دي كانت طماطم مفرزه عندي وانا ايه فكيتها وحطيتها. تمام. التوابل بقى بتاعتنا بتاعت الصلصه ايه هي؟ توابل بسيطه جدا جدا: ملح وفلفل اسود، كمون، طبعا احنا حاطين كزبره على الثوم، واهم حاجه والسر بقى الخطير اللي في الطماطم بتاعه او الصلصه بتاعه الكشري ديت: جوز الطيب. هي دي الطعم بتاع المحلات بنحس كده ان هي فيها نكهه حلوه كده، وان هي ليها طعم مختلف ومتميز يعني. جوز الطيب. اوكي. وهنعمل ايه بقى؟ هناخد شويه بصل من اللي احنا عاملينهم، هنفركهم بايدينا كده ونحطهم على الصلصه، برضو بيدوا طعم رائع وبيسكروا الصلصه بتاعتنا بتاعت الكشري كده، وبيخلوها زي الصلصه بتاعت المحلات. اوكي. اخدت غلوه اهي واستوت، بقت زي الفل. هنركنها بقى على جنب، ونجيب بقى شويه الزيت اللي احنا ايه خدناهم في كوبايه على جنب دول لوحديهم كده، هنقسمهم على جزئين. جزء هنعمل منه ال هنعمل منه الايه الدقه بتاعتنا. هنعمل الدقة، ناخد مع نص معلقة توم ونشوحها كده كويس ونرشها بالخل، ونحط ملح وكمون وسنة شطة بسيطة، وكوباية مية مغلية. وبعد كده ممكن ناخد ايه معلقة صلصة من الصلصة بتاعتنا، او لا على حسب، لو مش عايزة خلاص ما فيش مشكلة يعني. يا دوبك هي خلاص احنا كده كده حاطين مية مغلية، فخلاص هنركنها على جنب. شوية الباقيين بقى هنحطهم نعمل بيهم صلصة شطة الزيت. حطينا عليهم معلقة شطة وطماطمية متقطعة، ونقلبهم كويس جدا. بس ايه يعني ما تكتريش عشان الشقة كلها ما تقعدش تكح معاكي يعني. وبعد كده بقى نحط عليهم ايه كبشتين 3 طماطم، ياخدوا بس غلوة ونطفي عليهم. كده كده الطماطم بتاعتنا ايه مستوية. بصوا بقى، تحفة تحفة بجد بجد، زي بتاع المحلات بالظبط. نغرف بقى، مش عايزة اقول لكم والله العظيم الطعم والريحة وكل حاجة. اهم حاجة زي ما بقول لكم، الرز وانتوا بتعملوه تزودوا المية كتير جدا علشان ما يعجنش منكم، ما تسيبوش لما يستوي قوي، لان هو كده كده لما بنصفيه احنا مش بنحط عليه مية مية باردة، فبالتالي هو بياخد بقية السوا في السخونية بتاعته. نحط بقى الرز بتاعنا عليه المكرونة والصلصة بتاعتنا، شوية بصل كده، انا مش بحط كتير عشان اللي عايز قليل تمام، اللي عايز كتير بيزود بقى ايه هو زي ما هو عايز. اوكي. هنحط بقى شوية دقة كده وشوية شطة زيت. خلي بالكم ما تكتروش من شطة الزيت دي لانها بتبقى صعبة جدا يعني. اوكي. وهنحط بقى كمان شوية صلصة علشان لو حد عايز يزود يعني صلصة، لان في ناس بتحب الصلصة كتير على الكشري. ولو لو بنحب بقى كمان الحمص الشام، هنحط حمص شام. في ناس مش بتحبه على الكشري عادي، ممكن مش هنحطه، مفيش مشكلة. اللي مش بيحبه خلاص مش هنحطه. جربوه، لازم تقولوا لي رأيكم فيه ايه.